مهمة قوي، وانا عارفة ان هي قد ايه حاجة صعبة ان الواحد يتصالح مع اهله البيولوجيين. ازاي يقدر يتصالح معاهم؟ ده لو موجودين برضو. لا ماشي. حتى في ذاكرتي. اهلا بيكم معانا في حلقه جديده من بودكاست جالك في حوار. اهلا بيك يا منار. اهلا بيك يا رضا. منار، انت اخصائي اول بجمعيه وطنيه في اداره البحوث والمعرفه. منار، النهارده احنا بنتكلم على حلقه يعني حقيقي زي ما بنقول عليها شيقه جدا، وفي نفس الوقت مهمه جدا لكل الشباب والبنات جوه دور الرعايه واللي خلاص كمان خرجوا. احنا بنتكلم على ازاي الشباب ينتقلوا للاستقلال بصحه نفسيه كويسه. كلمينا اكتر يا منار، ازاي الواحد يقدر يحافظ على نفسيته خلاص كويس مستقره خلاص بعد ما بتبتدي يخرج من الدار للحياه الاستقلاليه؟ هل بيبقى كل واحد مختلف عن التاني، ولا لا كلنا كويسين، او لا والله كلنا وحشين نفسيا؟ كلمينا اكتر. لا طبعا يا رضا، مش كلنا بنبقى زي بعض. زي ما كل حاجة في الدنيا ما فيش فيها استنباط. الناس اللي بينتقلوا من الرعاية مش كلهم زي بعض. زي ما انت قلت، المرحلة دي بيبقى فيها تغييرات كتيرة جدا جدا جدا، والتعامل مع التغيير بصفة عامة عمره ما بيكون سهل للبني آدم. وبالذات الشباب والبنات اللي بينتقلوا من الرعاية أو اللي هم بيسيبوا الدار وبيروحوا يستقلوا بحياتهم بعد كده، بيبقى التغيير في حياتهم صعب. ليه؟ لأن احنا كلنا عارفين ومقرين بان الدعم اللي هما بياخدوه اوقات كتير قوي للاسف ما بيكونش كافي ان هما يعرفوا يتعاملوا مع التغيير الكبير ده اللي في حياتهم. الدراسات بتقول لنا ان الشباب والبنات اللي انتقلوا او اللي بينتقلوا من الرعاية غالبا بيبقوا متقسمين 3 مجموعات. في مجموعة بتبقى مستقرة، وفي مجموعة بتبقى شوية بتعافر، وفي مجموعة بتبقى بتعاني. المستقر ده بيبقى بصفة عامة من اسمه كده هو مستقر في حياته، فبنلاقي ان هو الحمد لله عرف يتعامل مع التجربة بتاعة الماضي بتاعه، مش محيها من حياته بس هو عارف ان هو يبنيها واخدها كنوع من انواع ان هي حاجة اللي هي مساعداني ان انا اكون قوي اكتر في حياتي، عندي صمود اكتر. انا عارف ان انا مريت بتجربة مش سهلة بس ده مساعدني اكتر في ان انا ابقى اقوى في حياتي. فهنلاقي ايه مثلا الشكل بتاعهم او ايه حياتهم شكلها عامل ازاي. بيبقوا غالبا مستقرين، مثلا عندهم يا اما بيكملوا الدراسة بتاعتهم بشكل مستقر او عندهم شغل، غالبا بيبقوا بيشتغلوا بشكل برضو مستقر. بيبقى عندهم بيت او علاقاتهم الاجتماعية بصفة عامة بتبقى مستقرة. ممكن يبقى عندي ازواج، يعني زوج او زوجة عمل اسره خلاص يعني. ايوه بالظبط كده، واولاد يعني وهكذا. وفي نفس الوقت ببقى بيبقوا غالبا برضو محافظين على علاقاتهم اللي كانت موجوده قبل كده في الدار. فمثلا لو عندي اخوات كانوا متربيين معايا في الدار ببقى محافظ على علاقتي بيهم. لو في مقدمي من الرعايه من اللي كانوا بيقدموا لي رعايه قبل كده ببقى عاده برضو متصل بيهم، لو في فرصه ان انا ابقى عارف ان انا ابقى متصل بيهم وهكذا. اللي بيعافروا دول او هم بيسموهم المصطلح بالانجلش بيسموه سيرفايفرز، هم دول مجموعه ما هياش مستقرة في حياتها بس في نفس الوقت ما هياش حياتها ضلمة خالص. هي بتبقى في النص، بتبقى شوية بتشتغل شوية مش بتشتغل، ففي عدم استقرار شوية في حتة الشغل، عدم استقرار شوية في حتة الأسرة أو في حتة العلاقات الاجتماعية أو في الحتة العاطفية. لأن غالبا بيبقوا برضو متقسمين في الحتة العاطفية دي الحاجة من اتنين، يا إما بيبقى عندي اعتمادية كبيرة قوي قوي قوي، فأنا في عواطفي في طريقة تصرفاتي في علاقاتي الاجتماعية معتمد قوي على الناس، يا إما العكس بيبقى عندي انفصال عاطفي، فأنا كونت لنفسي طريقة كده دفاعية معينة جوايا خلاص بلوك، مش عايز حد يخترق مشاعري، مش عايز اعمل علاقات مع حد whatever. بالظبط كده. بس بيبقى عندهم صفة هم متسمين بيها بشكل قوي قوي اتضحت من الدراسات، هي ان هم بيبقوا حاسين بسبب التجربة الصعبة اللي هم مروا بيها قبل كده ان هم عندهم درجة صمود عالية قوي وان هم ناجحين شوية، بيبقوا حاسين بشكل مبالغ فيه شوية بالمعاناة اللي هم كانوا فيها، وفي نفس الوقت بان هم جامدين قوي خلاص. فبيبقى عندهم حاجة غير واقعية شوية برضو في رؤيتهم لنفسهم وفي التعامل بتاعهم بتاع الحاجات اللي حواليهم. طيب هل ده بقى معناه ان الشخص اللي هو اللي بيعافر ده او اللي هو ناجي ده من التجربة خلاص كده هيفضل طول حياته بالشكل ده؟ لا، الدراسات بتقول ان ممكن تحصل معاه تدخلات اجتماعية وعملية تساعده في ان هو يبقى احسن، وتساعده في ان هو اكتر يبقى مستقر اكتر ويعرف يتعامل في حياته بشكل احسن.
اما بقى المجموعه الاخيره خالص اللي هي بيسموها الناس بقى اللي بتعاني، الناس اللي هي بنقول أيوة. عليها يعني الحياه جايه عليهم بشكل بالظبط ما كده يعني. بالظبط او هم شايفين كده دايما. بالظبط. شكرا جدا يا رضا لانك وضحت الحته بتاعت هم شايفين كده، لان الحته دي برضو هنتكلم فيها بعد شويه بشكل اعمق. بس بالظبط كده هم شايفين ان الدنيا بتاعتهم ضلمه تماما، شويه مش عارفين يتخلصوا من دور الضحيه. التجربه صعبه، ما حدش بيقول ابدا ان التجربه مش سهله، بس هذا لا يعني ان انا هفضل طول حياتي ضحيه بالظبط، وان انا هفضل طول حياتي مش معتمد او مش واخد مسؤوليه بتاعت حياتي. فبيفضلوا بقى عايشين شويه في الجزئيه دي، فبتلاقي عندهم بقى معاناه اكتر بكتير نفسيا، معاناه اكتر اجتماعيا، معاناه اكتر في الشغل. غالبا ما بيبقاش عندهم خالص اي شغل مستقر، غالبا بيبقوا دايما علاقاتهم مضطربه تماما ما فيهاش رايح جاي. غالبا بيبقى عندهم صعوبات نفسيه كبيره، ممكن كمان يبقى عندهم صعوبات سلوكيه كمان، فتلاقيهم بيتصرفوا تصرفات تأذيهم قبل ما تأذي اي حد غيرهم وهكذا. وهل برضو ده معناه ان لو في حد كده خلاص الدنيا ضلمه هنفضل طول حياتنا كده؟ لا ان شاء الله ما يبقاش الدنيا ضلمه وهنفضل طول حياتنا كده ان شاء الله. لو برضو حصل تدخل مختص من مختصين بقى في الحاله دي، طبعا ممكن بشكل كبير قوي ما يبقاش التدخلات العامه هي اللي تساعدنا او برامج عامه او كده، لا ممكن نبقى محتاجين اكتر تدخل من مختص، حد معالج نفسي، ان يكون حد مش اللي هو لا حد عندي في الدار ارجع له، محتاجين اكتر حد مختص دارس حلو فعنده علم ويقدر ان هو يتعامل مع المشاعر الصعبه اللي عندي اللي انا مش عارف اتخطاها لوحدي. طيب نور، قولي لنا ازاي ممكن نزود بقول عليها في المجموعه المستقره، تمام، اللي الناس اللي قادره تعتمد على نفسها، الناس اللي هي بقول حياتها الحمد لله ماشيه الى حد ما باستقرار كويس جدا، ازاي نزود الناس تروح للمجموعه دي او تبقى في المجموعه دي، ازاي نزود عددها؟ بس دلوقتي الدراسات برضو بتقول ان في حاجات مختلفه ممكن ان هي لما تتحقق تساعد في ان المرحله بتاعت ان انا بسيب الدار بتاعت الرعايه اللي انا كنت فيها وبستقل في حياتي تبقى احسن. ضمن الحاجات دي هو ان انا ضروري جدا يبقى عندي تصالح مع هويتي الحقيقيه. وكمان ان انا يبقى عندي علاقه امنه مع شخص او اكتر، وان يبقى في نجاح عندي في حياتي علمي وعملي، وان انا ابقى بنتقل بشكل تدريجي من الرعايه، وان انا ابقى عندي تاهيل وتخطيط لحياتي المستقبليه. طب يعني بص، ممكن ناخدهم بس سريعا كده واحده واحده لان ده كلام كبير قوي. تعالي نبتدي مثلا اول فكره الهويه انت يمكن قصدك بيها انه ان انا ابقى واعي لفكره ان انا يتيم اتربيت في دار ايتام، متقبل دوت وقادر ان انا اجري بيه يعني اشوف واتس نيكست، يعني ايه الخطوه بقى اللي بعد كده. ده كده للناس اللي بنقول عليها المفروض يبقى او ده مفهوم الهويه اللي احنا عايزين نوصله. طب الناس باقي من اللي مش عارفين يوصلوا للمستوى ده من اللي بقول عليه ايه التصالح مع النفس في الجزء ده، ايه الخطوات اللي ممكن ببساطه اللي يقدروا يعملوها عشان ولو خطوه بسيطه اتجاه ان هم يبقوا متصالحين نفسيا مع الجزء الهويه؟ ايوه، هي مش خطوات بس هي اجزاء. اوكي، فاول حاجه مثلا مهمه قوي قوي ان انا اكون مصدق من جوايا ان ظروفي اللي انا اتحطيت فيها دي انا ماليش ذنب فيها، خلاص انا اتحطيت في الظروف دي فانا ماليش ذنب. بالظبط، مهمه جدا. بالظبط. تاني حاجه هي ان انا اكون مركز في الروايه اللي انا بقولها لنفسي عن التجربه بتاعتي دي. الناس لما جت تشرح الحته بتاعه الروايه اللي الواحد ممكن يقولها لنفسه بيقولك مثلا ايه، على سبيل المثال واحد وهو صغير باباه زقه في الميه وهو صغير لسه عيل ما بيعرفش يعوم، خلاص. فكده لما يكبر ممكن واحد فيهم مثلا يقول الروايه اللي يقولها لنفسه تبقى ان هو انا بابايا زقني في الميه وانا صغير وانا ما بعرفش اعوم. مش بيحبني. بالظبط، ده بيكرهني، ده كان عايز يقتلني. بالظبط، مش بيحبني بيكرهني عايز يقتلني، انا كرهت البحر والميه، انا بقيت عندي فوبيا من المراكب كلها، انا ما اعرفش ايه. وبالظبط كده بابا بيكرهني فانا بقى عندي كمان كره لاي حد واخد شكل سلطوي في حياتي، فبكره مديري، بكره مدرس مقدم المدرسه، الرعايه اللي عندي، الناس اللي بيساعدوني. بالظبط. الروايه التانية اللي انا ممكن اقولها لنفسي، ممكن اقول انا وقعت في الميه وقعدت اطرطش وعافر واصوت وما اعرفش ايه وبتاع، بس في الاخر طفيت على الميه، لان احنا كلنا جسمنا لما بنسيب جسمنا بنطفو على الميه. فده ساعدني اكتر ان انا بقيت راجل اعمال كبير قوي، ساعدني اكتر ان انا بقيت بعرف اخد مخاطره في حياتي، بعرف اتعامل مع المواقف الصعبه لما بتحط فيها. فالروايه اللي هو بيقولها لنفسه تفرق كتير قوي. بالظبط، هتفرق كتير قوي في طريقه تعاملي انا مع الهويه بتاعتي.
ضمن بقى الحاجات دي برضو مهمة قوي، وانا عارفة ان هي قد ايه حاجة صعبة، ان الواحد يتصالح مع اهله البيولوجيين. ازاي يقدر يتصالح معاهم؟ ده لو موجودين برضو. لا ماشي. حتى في ذاكرتي، يعني انا مثلا ذاكرتي. عارف، انا أوكي. عارف ان اهلي تخلوا عني، مم. انا ما اعرفهمش. اوكي. ممكن يبقى عندي ووارد جدا وطبيعي جدا يبقى عندي غضب كبير جدا ناحيته. ممكن ابقى شايف ان هم بني ادمين وحشين جدا. صحيح. لو انا شايف القصه من منظور ان هم رموني مثلا، سابوني بالظبط. على باب المسجد ولا بالظبط. ولوني دار. بالظبط. اوكي. الناس بقى اللي هم درسوا علم نفس ودرسوا المواقف اللي زي كده، بيقولك ان فكره ان انا بس اتصالح مع اهلي البيولوجيين ده ممكن يساعدني جدا في تخطي التجربه، ويساعدني جدا في ان انا اتصالح مع نفسي. فابدا اقول لنفسي حاجات زي ان هو مش معنى ان هم تخلوا عني، وقد ايه دي كانت حاجه صعبه عليا، وقد ايه تسببت في حاجات كتيره قوي مش ظريفه في حياتي، بس ده لا يعني ان هم بالتاكيد مثلا ناس سيئين. مربوطش دي بدي قوي يعني. بالظبط. وهم ممكن يبقوا اتحطوا في ظروف اجتماعيه احنا مش عارفينها، اضطرتهم ان هم ياخدوا القرار ده اعتقادا منهم، سواء الاعتقاد ده بقى صح او غلط او احنا متفقين معاه. ده انسب حاجه اللي هي ان انا ابقى في بيت امن او دار او سقف قويني، بدل بالزبط. ما ابقى في عيله at some point فيها مشاكل بالزبط. او مش عارفين يصرفوا عليا او يرموني في الشارع. بالظبط. موضوع كبير. بالظبط. فعلا اول مره ابص للمنظور بالشكل ده يمكن. بالظبط. فدي احد برضو الحاجات المهمه قوي ان الواحد يبدا ان هو يتعامل فيها. هل ده معناه انه عمره ما هيبقى عنده مشاعر غضب من ناحيتهم، او عمره ما هيبقى، او طول الوقت هبقى مستقر، هبقى مصدق جوايا وهبقى الكلام اللذيذ ده كله؟ لا مش معناه، لان احنا كلنا بشر، مفيش حد بيفضل طول الوقت، احنا مش صح. يعني الالات بس هي اللي بتبقى طول الوقت متحركه بشكل معين. ولو مش قادر ان انا اتصالح مع الموضوع، ساعتها ادور على مختص معالج نفسي يساعدني ان انا اعرف اتخطى التجربه بتاعتي. طيب ايه كمان حاجه من الحاجات اللطيفه قوي، هو ان انا يبقى عندي تعاطف مع نفسي. يعني مش بس بقى ان انا هبقى متعاطف مثلا مع اهلي، او ان انا على الاقل ما يبقاش عندي غضب من ناحيتهم ومتصالح معاهم، لا ابقى كمان متعاطف مع نفسي. ابقى عارف زي بقى ما احنا قلنا في الاول، انا ماليش دور ماليش ذنب في فكره الماضي اللي اتحط معايا. والتعاطف مع النفس ده برضو الناس بتوع علم النفس لما جم يتكلموا فيه قالوا ان هو ممكن يبقى فيه 3 حاجات او 3 اجزاء ممكن ان احنا نعملها تساعدنا في الجزء ده. خلاص، اول حاجه ان انا ابقى بطبطب على نفسي، وممكن على فكره اعملها حرفيا يعني ليترلي بطبطب على نفسي. بالظبط. اوقات كتير قوي في اليوجا يقول لك مش عارفه احضن نفسك، حس وان انت بتحتوي نفسك. بنشوف فيديوهات يمكن اكتر بس بنشوف بنقعد نضحك طبعا، بس يعني لو مفيد نجرب. بالظبط. ومش بس بقى بالشكل، لا انا كمان باللغه، الحوار اللي بقوله لنفسي مع نفسي. كنت بقرا حاجه ليها علاقه بالموضوع دوت، ازاي بيأثر نفسيا على البني ادم. هو ازاي يعني دايما بيقول لك انت رحيم مثلا مع الناس الاخرين. دايما لو حد غلط مثلا بتقول ماشي خلاص معلش، ممكن تبقى بتسامحه بسرعه عن ان انت تبقى بتسامح نفسك بسرعه. نفس الفكره بالظبط. ازاي بتبقى مثلا متعاطف مثلا مع اطفال ومش عارف ايه، لو حد غلط بتساعده ان هو يصلح الحاجه دي او كده. انما مع نفسك بتبقى بتقصد بنقول عليها جلد الذات او حاجه في السياق ده. بالظبط يا ريت. فبالظبط كده ان انا اكون رحيم مع نفسي ومش بجلد ذاتي. في حاجه لطيفه قوي من الحاجات دي بتتقال في الموضوع ده، ان انا لو مش عارف لوحدي ابقى رحيم مع نفسي او مش بجلد ذاتي، بيقولوا بقى اللي هو الاكزامبل اللي انت بتقوله ده، بس بيقولوا كمان اعمله براكتس مع نفسي، اللي هو امارسه مع نفسي. فاعمل ايه؟ اتخيل مثلا انا في حد بحبه قوي قوي في حياتي وبيمر بنفس المشكله اللي انا فيها دلوقتي، وانا قاعد بجلد نفسي وببهدل نفسي وبعمل حاجات كتيره قوي، واتخيل ان انا هكتب له هو جواب او هقول له هو رساله في الحاجه دي، يعني هو نفس المشكله بتاعتي بس هو صاحبي قوي او بحبه قوي او غالي قوي عليا، فاقول له رساله. بعد كده بعد لما اخلص الرساله دي ابدا اقراها كاني بقى بقراها لنفسي، وشوف ساعتها اللغه بتاعتي مختلفه ازاي عن لما بتكلم مع حد بحبه وما بتكلم مع نفسي. للاسف بنقصد دايما على نفسنا بالظبط، مع ان احنا نستحق، احنا يعني اولى زي ما بنقول حب نفسك عشان بالزبط. تلاقي الحب at some point. بالظبط. وبالعكس، هو انا اصلا كمان انا لما هبقى رحيم مع نفسي ولما هبقى بحب نفسي، علاقتي بنفسي دايما بتنعكس مع الناس اللي حواليا. طيب في ايه كمان ممكن ان احنا نعمله في الحته بتاعه التعاطف مع النفس؟ ان انا اكون عارف ان انا مش لوحدي في التجربه بتاعتي. لان ده بيفرق كتير قوي. انا مثلا دلوقتي لو
اي حاجه عندي في حياتي خلاص، وقاعد متخيل ان انا لوحدي اللي بعاني في المشكله دي في حياتي، شعور قاسي جدا ان انا ابقى لوحدي في حاجه زي كده. اما لما ببقى عارف ومدرك ان انا مش لوحدي في المشكله دي، وان في ياما بشر غيري مروا بيها، والحمد لله في ناس منهم كتير عرفوا يتخطوها وعرفوا يتعاملوا معاها، ده بيساعدني جدا وبيقلل جدا من شعور القسوه اللي ممكن ابقى حاسس بيها من الم التجربه. هذا لا يعني ان التجربه مش مؤلمه، لا هي مؤلمه، ومش معنى ان في ناس كتير مرت بيها ان عادي يا حبيبي ما كلنا بيحصل لنا كده. لا، هي صعبه، بس انا لما ابقى عارف ان انا مش لوحدي فيها، ده بيسهل عليا، لان احنا برضو احنا بشر اجتماعيين، احنا كائنات اجتماعيه. 100% صح. كنت خدت تجربه شويه مع وطنيه في ملتقى الشباب. انا فاكر كويس، كنا بدا بعدد صغير وبعد كده بدا يكبر. كل ما كان تجربه جديده بتدخل وسط الملتقى دوت، يمكن ده بقول عليه ملتقى لتبادل الخبرات، وكل واحد بينقل خبرته في حته معينه في مجال معين. حتى لما حد بيبقى محتاج مساعده يقول له روح مكان فلان انا كنت بعمل فيه كذا، او والله عايز كورس مش عارف كذا، يا ده انا كنت فاكر اخدت كورس مش عارف كذا. حتى كمان بقى في الاحساس ببعض، الاحساس بقى او الدعم اللي بنقول عليه بنحتاجه من تجارب الاخرين، ده يعني قد ايه بيفرق مع الواحد انه يبقى فعلا في حد بينقل لي طب هو في ايه الخطوه اللي بعديها. طبعا بيفرق طبعا. وده اللي انتوا بتحاولوا تعملوه كمان في جايلك في حوار. ده حقيقي، ده هدفنا اساسا انه ننقل الخبرات، يمكن بقول من الشباب الايتام ومن الناس اللي بقول خدت التجربه للشباب اللي لسه ناويين ياخدوا التجربه، او الحياه هتفرض عليهم هم ياخدوا التجربه المرحله الجايه. حاجه من الحاجات المهمه قوي برضو في حته التعاطف مع النفس، هو ان انا يبقى عندي ادراك متوازن لتجربتي. كلام كبير قوي. يعني ايه بقى؟ يعني انا مثلا مريت بتجربه انا عارف ان هي صعبه، فاديها حجمها، ولا اتجاهلها تماما واقول ان ما فيش مشكله بالظبط، ولا ان انا ابقى بعظم من المعاناه وان الموضوع كبير قوي. هو الموضوع كبير بس ما اديلوش اكبر من حجمه ولا اقل من حجمه، او حجمه. يعني خلينا نقول حجمه، انه احطه في حجمه الحقيقي بالظبط، في حجمه الحقيقي، ولا اقل واتجاهله واكبت مشاعري واتجاهل مشاعري وما اتعاملش معاها، ولا زياده عن اللزوم فاعيش في دور الضحيه فما اعرفش ان انا. هو الاكستريم في كل حاجه بيبقى يعني بيبوظ الدنيا. فيمكن اللي في النص ده شويه بالانس يعني بنقول عليه. بالظبط كده. اوكي، احكي لنا بقى يا رضا انت كمان شويه عن تجربتك انت في التصالح مع هويتك، لان اكيد ده كلام علمي ونظري وحاجات زي كده، بس تجربتك انت اكيد هتلمس الناس اكتر. لا انا يمكن تجربتي بسيطه جدا. يعني دايما لما كان حد يسالني ايوه يعني انت عملت ايه، بقول له مفيش. انا كان بالنسبه لي فكره الصبر. انا كنت طيب خلينا نرجع خطوه لورا. انا كنت دايما بفتي، دايما كنت بخلق نفسي قصه والله في المدرسه. ان انا عندي اب وعندي ام. مره شغلت محاسب، ومره تانية مش عارف مدير شركه بتاعه البان وحاجات زي كده. مره تانية سافرت الخليج، امي نفس الكلام، مديره مش عارف ايه بتعمل كذا، او سكرتيره في مكتب ده يعني. قعدت كتير على ما تصالحت مع فكره انه مش مشكله المجتمع شايفني ازاي، قد ما هو انا حقيقتي ايه. وفكره تانية كانت انه هو المجتمع مش عارفني، فيمكن عشان كده بيتعامل معايا غلط. فانا محتاجه ابتدي اقول للمجتمع هو انا ايه، هو انا مين. يعني الشخص ده حياته ماشيه عامله ازاي، من ابو ايه، بيروح فين، بيعمل ايه، ايه اللي بيمر بيه. خصوصا كمان مع مثلا فكره عيد اليتيم، المجتمع ما بيبقاش شايفنا غير من حاجتين: يا يوم عيد اليتيم الطفل الصغير بتجيب له شيبسي وبسكوت والكلام دوت، او مع الدراما المصريه اللي هو افلام زي بتاعه عبد الحليم، مش عارف مسلسلات مسرحيات عامله ازاي للاسف. وكان قليلين قوي اللي بيطلعوا يتكلموا عن حقيقه الشباب الايتام. فيمكن من هنا بدات بقى اتكلم انه لا انا محتاج اقول للمجتمع هو احنا مين. فيمكن من هنا بس بدات اتصالح مع فكره ان انا يتيم. احيانا انت الواحد بيفتقد ليه باباه ومامته الحقيقيين، رغم وجود ناس كتير حواليك بتساعدك وناس داعمه وناس يعني ربنا يبارك لهم يعني بيحاولوا يعوضوك ولو جزء بسيط من الاحساس والشعور بوجود الاب والام، لانك احيانا بتفتقد دوت. فبقول يمكن بالصبر ويمكن بالعزوه بتاعه الاخوات كمان ده بيفرق مع الواحد. بعد كده خلاص اول ما حسيت انه فكره ان انا مع زي ما انت كنت تقولي من شويه، فكره انه مش ذنبك
مش ذنبك ان المجتمع ما يعرفش عنك، ودايما بيسمع من غيرك عنك. فبدات اتكلم في فكره انه لا، طب تعالى اسمع مني انا بقى، انا بعمل 1 2 3 4، بمر في مصاعب 1 2 3 4، بس جس وات انا كمان بتطوع، بنجز، بساعد في المجتمع بحاجات معينه، بشتغل، بقدر اكل نفسي واشرب نفسي بعد كده في الاستقلال، وعندي احلامي وعندي طموحاتي. فدي كلها حاجات بقول بتساعد الواحد انه في موضوع الهويه بالذات انه يبقى مش عايز اقول فخور ان هو يتيم والكلام دوت، ولكن عايز اقول مش بتوقفه فكره ان هو اتربى في دار ايتام، متصالح معاه، متصالح مش لازم معاها، ابقى فخور بس انا متصالح مع الموضوع، متصالح معاها بالظبط كده. لان هي في الاخر يعني زي ما كان في احد زمايلنا بيتكلم فكره ان هي مجرد حاله اجتماعيه، فانا لو هفضل حاله اجتماعيه فضلا موقفاني مكاني اذا في مشكله. صح. فمحتاج ابتدي اتحرك لفكره ان انا خلاص بقى نحل المشكله ديت. ده يمكن اكتر حاجه. طب منار، خلينا اسالك سؤال مهم. ايه حاجات تانية موجوده ممكن تبقى بتساعدنا عشان ننتقل من الرعايه البديله للحياه الاستقلال بشكل مستقر بشكل امن؟ اوكي، مع التصالح مع الهوية يا رضا مهم قوي قوي زي ما انت قلت دلوقتي ان انا يبقى عندي شبكة داعمة، اختار شبكة داعمة سواء بقى من اخواتي اللي اتربوا معايا في الدار او من مقدمي الرعاية او من كلهم على بعض او من اصحابي او ناس ممكن يبقوا يعني اعرفهم ايا كان السياق، بس مهم ان هي تبقى شبكة داعمة وتبقى علاقتي بيهم علاقة مبنية على الاحترام والدعم والود المتبادل، بحيث ان انا اعرف ان انا اعدي حياتي بصفه عامه خلاص. وممكن كمان مهم قوي ان احنا يبقى عندنا اهداف معينه نفسنا ان احنا نحققها في حياتنا. فابدا مش لازم اهداف دي يبقى ان انا هبقى اغنى رجل على كوكب الارض، يعني مش هو ده الهدف. حلم كل الشباب. بالظبط كده. يا ريت احنا عايزين يا جماعه نبقى اغنى رجل على وجه ايلون ماسك. بالظبط كده. كده ممكن الهدف ده يبقى حاجه بسيطه جدا، ابدا ان انا احط لنفسي خطط وابدا ان انا اقول والله انا عايز مثلا على اخر السنه اكون اتحسنت في الحته الفلانيه. لو انا مثلا بشتغل اوريدي فابدا اشوف انا ممكن ايه يقويني في شغلي ويحسنني في شغلي. يعني يمكن بشتغل في التسويق، يمكن كان اغلبيه الحاجات اللي انا شغال فيها اوريدي انا اتعلمتها اغلبها من الانترنت وكانت ببلاش. ده فرق معايا وفرق في بقول الجوده بتاعه الشغل بتاعي بعد طبعا. كده. لا طبعا. ايه تاني طيب يا منار ممكن تقول لنا عليه؟ ممكن كمان يا رضا زي ما انت كنت بتقول من شويه ان انا ابقى بشتغل في حاجات تطوعيه، لان الحاجات التطوعيه دي بتحقق بقى كذا حاجه من اللي قلناهم من شويه. ممكن تزود من دايره علاقاتي الداعمه، ممكن ان هي تساعدني اكتر في ان انا احسن من صحتي النفسيه واخرج من العقليه بتاعه الضحيه وعقليه ان انا بعاني بشكل مبالغ فيها وهكذا. ممكن كمان ان هي تساعدني في ان انا اتعلم، ما انا ممكن على فكره ابقى بتطوع علشان اتعلم مهاره مختلفه او عشان ابني من خبرتي في حاجات مختلفه. الابحاث قالت ان مهم قوي كمان طبعا، يعني اول حاجه ان انا لما اخرج من دار الرعايه يبقى عندي سكن جودته جيده وعندي اكسس او وصول للخدمات المختلفه اللي ممكن ابقى محتاجها في حياتي، سواء بقى صحه او غيرها. الحاجات الاساسيه في الحياه، يعني ابقى عارف اتليست لما لا قدر الله مثلا محتاج مستشفى عارف فين المستشفى، عايز اجيب اكل وشرب مش عارف عارف فين السوبر ماركت، عايز اطلع بطاقه عارف فين ايه الخطوات، ايه الاسم اروحه ازاي. فكره المعرفه بالظبط. اوكي. وحاجه من الحاجات اللي كانت لطيفه جدا من الحاجات اللي الدراسات بتقولها هي ان غالبا الاستقرار او النجاح بتاع الانتقال من الرعايه مش بيبقى معتمد بشكل كبير على السن اللي الشاب او البنت انتقلوا فيه من الرعايه، ولا بيبقى معتمد على حاجات كتير في الماضي بتاعهم. لا، هو بيبقى معتمد اكتر على الحالي اللي موجود. فلو انا مثلا دلوقتي متوفر لي سكن كويس ده هيساعدني اكتر في ان انا ابقى مستقر، او هيقول لي دلالات اكبر ان حياتي تبقى كويسه اكتر من حصل ايه يا ترى في الماضي بتاعي. يعني دي يمكن اقول من كلامك انه خلاص، يعني لو ربنا كرم الواحد بشكل ما في المرحله دي، خلاص عديت يا سيدي فتره صعبه، خلاص هيساعد الواحد ان هو يبتدي حياته تبقى عايز اقول عليه حياه كريمه. بالظبط. مش هيفضل مأثر اللي حصل، حتى لو عديت شويه ايام صعبه عليك مش هتفضل مأثره معاك طول حياتك. بالظبط. تحفه. زي الكلام ده مفكرني قوي بجمله انتوا قلتوها في مره في الفيديو اللي هو اللي وصل للعالميه ده، اللي هو كان بتاع انا اتربيت في دار ايتام. في الاخر قلتوا الماضي مش بتاعك بس المستقبل
بتاعك. صح صح؟ صح, صح. الماضي ممكن يبقى انت ما كانش ليك اختيار فيه، بس المستقبل ان شاء الله انت ليك اختيار فيه، وان شاء الله تقدر ان انت قراراتك واختياراتك هي اللي بتساعدك. بالظبط.